السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في درس جديد. بالنسبة لهذا الدرس فيه patron ديال قندوره، قندوره د العيد، قندوره د الدار. المهم موديل رائع، والقياس اللي غادي نديرو في هذا الدرس غنديرو taille L، يعني قياس L. نبداو على بركة الله. كالعادة كنديرو خط الكتف، القيمة ديالو 40، كنديرو العنق 10 وكنهبطو هنا 3. نجيو هاد النقطة اللي هي 20 وكنهبطو 3 سنتيم وكنحدو خط الكتف الجديد. مفهوم؟ تنجيو من هاد النقطة وكنحسبوا 54 باش كنحدو طول الكم. مفهوم؟ دخلنا هنا ب10. بالنسبة للكتف درنا 40 اللي هي على 2 20، هبطنا هنا ب3، هبطنا هنا ب3، طيحنا الكتف، درنا القيمة ديال الكم شحال؟ 54. غنجيو لهاد النقطة وغادي نديرو زاوية قائمة، غنديرو دورة المعصم 24. 24 شحال درنا طول الكم؟ درنا 54. مفهوم؟ غادي نحدو هاد القيمة 24 بهاد الطريقة وغنديرو 20 من هنا لهنا، نديرو نقطة. مفهوم؟ غنجيو من هنا لهنا ونديرو 20 ونديرو نقطة. غنجيو من هاد النقطة ديال العنق ونهبطو ب40. مفهوم؟ وغنحدو خط الحزام. شحال غندير في خط الحزام؟ بالنسبة ل taille L غندير 32. غنحدو الطول 146. بالنسبة للطول د هاد القندوره 146، وكيبقى الطول اختياري على حسب الطول كل واحد. نعتبروا هو هذا الطول الحقيقي. غنجيو لهنا وغنديرو l'évasé د الجلايل شحال؟ 36. من بعد ما حددنا الخطوط غنحدو القندوره ديالنا. غنجيو لهاد النقطة، شحال حسبنا من هنا لهنا؟ 20. نجيو لهاد النقطة ونمشيو لهنا، شتي على يدي، ونمشيو لخط الجلايل بكل بساطة. بالنسبة لهاد القندوره ما عنديش فيها l'évasé بزاف، donc غندير واحد الافتحات ديال 24 سنتيم. انا قلت لكم افتحات كيبقاو اختياريين، فتحه 24 سنتيم تيمكن لكم ديروا 24، يمكن لكم 26، 30، تيمكن لكم ديروا قل، كتبقى اختيارية. غنجيو لهاد النقطة وغادي نهبطوا ب6. علاش؟ باش غادي نحددوا تقويرات الامام. نديرو بلون مغاير باش يبان لكم الامام هو هذا. هنا غيكون مسدود، الامام غيكون هنا مسدود. غنجيو من هاد النقطة وغادي نهبطو ب8. مفهوم؟ نهبطو ب8 وغنديرو غنشقوها حد، يعني شحال درنا من هنا لهنا؟ 8 سنتيم. هبطنا من هنا ب6 سنتيم. ديروا نفس الخطوات، كتطلع قندوره رائعة في اللبسه. هذه افتحه انا قلت لكم كديروا 24، كتبقى اختيارية على حسب العرض. الكم 24، طول الكم من هاد النقطة درت 54، حددت من هاد النقطة لخط الحزام 40، ودرت هنا 32 بالنسبة لل taille large. مفهوم؟ كان هذا هو الدرس ديال ال patron ديال القندوره قياس large. من بعد ما قدينا ال patron ديال القندوره غندوزو ان شاء الله للفصاله. بالنسبة للفصاله انا قلت لكم العبار ديال الطول دائما زائد واحد 10 حتى 20 سنتيم في جوج، يعني بالنسبة لهذه غتاخذوا 3 متر بالنسبة لهاد القندوره، يعني الطول في جوج. كانت سيده طويلة اكثر من متر ونص راه غتاخذ اكثر من 3 متر، ولكن الاغلبية دابا هاد الطول ديال هاد القندوره متر 40، متر 44، متر 46، حيت ما تتحزمش، donc كتجي على الوقفه. مفهوم؟ اول حاجة غنحدو الخلف، بجوج غيكونوا مقفولين من هاد الجهه، يعني ما كايناش الخياطة هنا. غنفصلوا اول حاجة الخلف. بالنسبة للطول كنديروا 4 سنتيم، 6 سنتيم مع الفتيحات. بغيتي ديروها باليد كديروا 8 سنتيم، الماكينة كديروا 4 سنتيم كتجي مزيانه. والخياطه راه كي قلت لكم كنخليو سنتيم ونص بالنسبة للفصاله. غنفصلوا دابا الخلف هو الاول اللي كتشوفوا. انا الطول قلت لكم كنخليو 4 سنتيم. درتيوه في ال patron مزيان، ما درتيوهش كتزيدوها في الثوب. مفهوم؟ المهم نتوما كديروا سنتيم ونص وعاد تتقطعوا. انا غير باش كنعطيكم الطريقة كديروا تفصلوا الثوب باش تعرفوا القياسات، وكي كنديروا نحطوا ال patron على الثوب. مفهوم؟ المقص اللي بغيت ننصحكم، المقص ما خصوش يطيح، ما خصكمش تضربوا به العقيق. دابا هذا حيت طاح لي، الا لاحظتوا بدا تيعض شويش، يعني une fois قطعتي به الكاغيط طاح، قصي به ليبرا، قصي به العقيق، ما تيبقاش في la qualité ديالو. مفهوم؟ باش تردوا البال تحافظوا عليه، ملي تجيو تحطوه حطوه في واحد المكان امن، حيت ما رخيصش في الثمن، وباش ما كيعذبكمش في الفصاله. مفهوم؟ ما كيبقاش يعض بهاد الطريقة. يلا حتى فصلنا الخلف. دابا شنو غنفصلو؟ غنفصلو الامام. المهم الثوب تنطويوه على جوج، هذا هو الطول وهذا هو العرض، هذا هو العرض. كنظن هذه مسألة ولات واضحة. هذا العرض الثوب وهذا الطول، تنطويو الثوب على العرض ديالو وعاد كنفصلو. مفهوم؟ بهاد الطريقة فصلنا الخلف. دابا نفصلو الأمام. حتى هو الأمام غيكون مسدود بهذا الاتجاه، نفس الطريقة. فصلنا الخلف، فصلوا دابا الأمام. تبعوا معايا هاد المراحل. بالنسبة للباري فنايا تخوضوا نوعية جيدة، واخا كتشريو نوعية جيدة كاين الراس اللي تيكون مرقيقش كيعذب. ها حنا غنفصلوا الأمام على الخلف وعاد غنديروا التغييرات اللي كنديروا في الأمام كالعادة. هنا فصلنا، هذا الموديل بغيتكم تجربوه، كيجي زوين بزاف في اللبسه. ها حنا فصلنا الامام والخلف. ها ال patron ديالنا. بالنسبة لل patron تقدروا ترشموا. مثلا انا في الدرس عطيتكم انها تكون هنا الفتحة 8 سنتيم، donc كتحدوها هنا 24 سنتيم ديال الفتحة الجلايل الا بغيتيوها. مفهوم؟ يعني خصكم تحدوا داكشي اللي قريتيوه في الدرس ديروه في ال patron، كتكتبوه باش ما كتنساو حتى شي حاجة. دابا من بعد ما حددنا فصلنا le dos امام، دابا غنديرو التغييرات اللي غنديرو في الامام. شحال كنا هبطنا من هنا لهنا؟ كنا هبطنا 6 ولا 7، كنقطعوها. ها هي شحال درنا هنا واحد الفتيحه، شحال درنا هنا د الفتيحه؟ درنا 8 سنتيم. ها هي. كنديرو الهاد وتنكونوا حاطين الثوب. ردوا البال البنات، تنكونوا حاطين الثوب مقاد مقاد باش ما تجيكمش مرجله. وكنشقوا ديك 8 السنتيم وكيولي هو هذا الامام ديالنا، الامام، الخلف. كتخيطها، بغيتي دير لها الصنعه، بغيتي دير لها العقيق، بغيتي طرزها، على حسب كل وحده. كتعرف الراندا دير راندا، كتعرف صنعه المعلم دير صنعه المعلم. المهم هذا راه يصلح مشروع دابا في الصيف مزيان. تيمكن لكم تخدموا حتى في les tissus fleuri الخيط دابا، تيمكن لكم تخدموا في اي توب، مليفه، fleuri. هذا موديل كيجي في جميع الاثواب، غير خصها تكون نازله، يعني ماشي شي توب واقف. مفهوم؟ ها هو الامام، ها هو الخلف. كنخدموا هنايا الا كنا نديرو الصنعة غنديرو هنا الطريزات بحال الموديل. الا كنتو غديروا شي طريزات ترشمو منين، مثلا هنايا غديروا شي تنبات ولا كترشموه. هي الغالبية تتكون من هاد النقطة ديال الكتف 45، ها هي، يعني من تيكون شي maximum 45 باش ما كيجيش الصدر هابط، فهمتيني؟ هنا درنا داك الشقة وما دايرين هنا الصنعة ودايرين هنايا الراندا، كيبقى اختياريه، كلها يدير على حسب ذوقو. كان هذا هو الموديل ديال القندوره، تنتمنى تطبقوا وينال الاعجاب ديالكم. بالصحة والراحه.